عليكم، شلونكم اعزائي، شلون الصحة؟ اهلا وسهلا بكم قناة جمال الشطارة. رجعنا اليوم فيديو جديد. فيديو اليوم هو عن ماسك شعر فينو الياباني. هو المنتج مو مقاطعة. نبدي، لا تنسوا دعاء لاخواننا، الله يفرج عليهم ان شاء الله. من يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء. بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. انهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، صدق الله العلي العظيم. دعاء الإمام الحسين عليه السلام. اللهم أنت ثقتي في كل كرب، وأنت رجائي في كل شدة، وأنت لي في كل أمر نزل به ثقة وعده. كم من أمر يضعف فيه الفؤاد، وتقل فيه الحيلة، ويخذل فيه الصديق، ويشمت فيه العدو. أنزلته بك وشكوته إليك رغبة مني إليك عمن سواك، ففرجته عني وكشفته وكفيته، فأنت ولي كل نعمة وصاحب كل حسنة ومنتهى كل رغبة. الله أرحم الراحمين. الله يفرجها إن شاء الله على غزة، على السودان، على كل مظلوم إن شاء الله. طبعا سبحان الله، شوف الحياة ايش قد قصيرة، وكما تدين تدان. تمام، يعني هسه هي اكو عبارة كلكم سمعتوها بداية الحرب، فهسه انعكست الآية. الله كريم، الله يفرجها عن اخواننا ان شاء الله. وطبعا خليت لكم هنا بالحقيقة صورتين، هاي اول وحدة لان انتشرن هسه عندنا بالصفحات العراقية. كاتبين على هاي الصورة انه سوبرمان مو شخصية خيالية، سوبرمان هي شخصية عراقية، والدكتور محمد طاهر وطننا العراقي، الله يحميه ويحفظه ان شاء الله. دعواتنا له ان شاء الله، الله يوفقه ويسدد خطاه، ودعواتنا ان شاء الله المريومة هاي المعجزة سبحان الله، والله يشافيها، يتمم شفاها على خير ان شاء الله، ويشافي كل المرضى رب العالمين. سبحان الله يعرف جنوده، الله كريم، الله ارحم الراحمين، الله يفرجها ان شاء الله. فيديو اليوم هو عن ماسك شعر فينو الياباني. هو هذا الشكل مالته، المنتج هو ياباني. تمام، هذا الشكل مالته من الداخل، ما باقي بيه شيء. هو طريقة استخدامه نفس كارسيل. تمام، يعني الشعر ورا غسله بالشامبو ونشفه شوية راح نخليه، وهم ما كاتبين طبعا كله بالياباني، قلت لكم هي بس هاي premium touch hair mask، وعايدينها بعدين premium touch، وهاي هي. بس خلنا نتأكد وينها والله. هاي الجوة اي فينو premium touch، بس هاي اخر شي، والبقية بالياباني. بس الصفحة اللي اشتريتها من عندها هم قالوا ينترك 10 دقائق الى ربع ساعة على الشعر، يعني نفس ترتيب كارسيل. يبقى هسه تقولوا لي من الاحسن هو لو كارسيل؟ انا اشوف كارسيل الترطيب مالته اكثر. اكو ناس عندهم هذا بعد، هو كل من قلنا طبيعة شعره. اذا كارسيل اعطيت الترطيب مالته 9 من 10، فينو راح اعطيه 7 8. تمام، بالنسبة للسعر هنا نفس السعر ويا كارسيل، 25,000 دينار عراقي، تقريبا 17 دولار، وبالعروض ب20,000. تمام، وشغلة الإعلانات إنه يسوونه الشعر هيك تختلف طبيعته نهائيا، لا هو يعني ترطيب، احنا ما جاي نحرق الشعر ولا نعرضه لمواد كيماوية خطرة ولا نعرضه للحرارة، هو بس مجرد ترطيب. إذا عندكم أي سؤال تكتبوا التعليقات. مع السلامة، الله وياكم.